شوفوا ام حسين ما احلاها، جابت شويه حشيش. طيون. شو اسمه؟ ام حسين هونيك عم تعصرهم بالمصفيه. شعلنا الحطب. لك يا ست ليلى ما دل في ينشئ. ها شوف فشر الخلاط. اي والله فشر الخلاط، ما خلينا فيهم ولا نقطة. بلشوا يغلوا. اي والله بدها قهوة. ام حسين رح تحط لنا الركوة على النار. يا سلام، اشرب لنا فنجان قهوة. عروي. والطقس هلا عن جد بيلبق له فنجان قهوة. عم بتركها تغلي منيح على الحطب لبين ما ام حسين جابت الفناجين. مرحبا فيكم احبائي، كيفكم؟ بتمنى تكونوا كلكم بألف خير. انتم عم بتشوفوا فيديو اليوم رح نعمل دبس العنب. دبس العنب فيه فوائد جدا قيمة واكيد بينعمل بلا سكر. فنحن نزلنا قطفنا تقريبا صندوقين عنب، رح ننزل على النبع ونغسلهم ونبلش بعمل دبس العنب. بلشنا نغسلهم هون عند النبع. على فكرة مش ضروري أبدا العنب يكون توب ومن النوعيات الجيدة. أي عنب حتى لو باقي عندكم عنب زيادة ومحتارين شو تعملوا فيه، فيكم تعملوا فيه دبس العنب. صحيح، العنب اللي ما بدنا اياه بنفكر نعمل فيه عنب دبس. صح، العنب اللي ما بدنا إياه كتير كمان بيصلح إنه نعمله دبس العنب. خلي ننظف بعد ما غسلناهم منيح منيح. هلا بدنا نحطهم بالمصفية. بنصفيهم بالمصفية. وبعدين لو تعرفوا مية هالنبعة قد ايه مي باردة. ان شاء الله شايفين كيف القنينة عرقانة؟ مي باردة باردة بشكل سبحان الله. قولك ام حسين بنشيل هيدي من كبة؟ هيدي منها وحشه، هيدي منها منزوعه، هيدي دوقيه مثل الزبيب. هيدي زبيب؟ صايره زبيب هي لحالها على طبيعتها على امي. سبحان الله. دوقيه وشوفها. دوقة؟ دوقيه طبعا. او فعلا طعمتها زبيب. كتير طيبة يا ام حسين. يا معلك هي ما شاء الله وكان قطر بتطلع. هذه هالحبة الفستق كلية. فستق؟ شو جايبة بين العنب؟ جاي مع العنبيت. رح كسرها وطعميك اياها الك. لا انا ما بدي. انا اكلت زبيب وانت كل الفستق. جايب الغلط بين العنبيت هالفستق. تفضلي يا ام حسين. لا ما بدي، الله يبارك. بدك تاكليها. عن جد ما في. ريتو الف عافيه. على فكره ايدها لام حسين هيك من الرمان، هذا منه شيء لانه عملنا الرمان، عملنا دبس الرمان فليكو كيف دبغ على الايد. الحمد لله. الخربانين بلشت ام حسين تفرطهم، رح اقعد معها وساعدها. نفرطهم بهيدي الطريقة ولا اسهل من هيك. هلا نحن مضطرين نعملهم بالمصفية لانه ما في كهرباء. بدنا نعصرهم بالمصفية. لو في كهرباء بنحطهم بمطحنة الكبة او لو في كهرباء كنا حطيناها بالفرامة وكان اسهل بكتير. ايه كان دغري بنخلص. بس الحمد لله ما في كهرباء. هلا كمان ان شاء الله مضطرين نعملهم على الايد، شغلنا يكون يدوي. يلا معلي هوليك الحبتين اللي وقعوا انا رح شيلهم وغسلهم.
كيفي ما شاء الله وكان يا ست ليلى كيف اسم الله. هذه ما بدل منن الا القشره والبذر. يعني انا حسيت صحيح كتير سهل ينعمل يدوي كثير ما في شيء. اذا كانت حالتكم مثل حالتنا ما في كهرباء. نحن لو في كهرباء مثل ما قلنا كنا عملناهم بالفرامي وتخطينا هيدي المرحله. صحيح. بس اسم الله شايفين حتى لو شغل يدوي مصفيه وتحتاجات بدك تشوفي المية وبينعصروا وبينزلوا الميات. فرجينا شفتي اسم الله. الله يبارك. طبعا الميات كمان رح نرجع نصفيهم. المنخل بدي صفين لك. هيدي بوزه واسعه هسه بنجيب. ام حسين هونيك عم تعصرهم بالمصفيه وانا عم كبسهم بهيدي يلي بتهرس البطاطا. على فكره كتير سهلت علينا شغل. واللي بفضله هونيك بنحطها بالمصفيه وبنكمل تصفيتهم. هلا اكيد صرنا نصفيه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. اسم الله. والله هالهراسة البطاطا دغري بتشهل شغل. يا ما شاء الله. يلا تقريبا بلشنا نخلص. والله ما اخذوا وقت. بس باقي هولي اخر شي ناخد منهم اي عصارة اذا كان فيها وبدنا نصفي هول مرة ومرتين تما يضل فيهم اي شي وبنشعل الحطب وبنغليهم ان شاء الله. طبعا ايدي وايد ام حسين. ما حدا يكتب لي بالكومنتات يا ليلى انت ليه ما عم بتساعديها. انا باخد لقطات وبساعدها بس اللقطات اللي لازم صور لكم اياها بقوم بحمل الكاميرا وباخد اللقطة يلي لازم تتصور. سلامتها الست ليلى ما بتخليني اشتغل شيء وحده الا كل شيء انا وياها. حبيبة قلبي. الله يبارك فيكي ويجزيكي كل خير. حبيبة قلبي. شوفوا الطقس اليوم ما أحلاه. طقس غير شكل. بلش يطلع الضباب. بدنا نصفيهم أول شي بهيدا المصفية وأكيد رح نصفيهم بمصفية لسه أنعم من هاي بس بدنا نشيل قدر الإمكان البذر. على فكرة هذا العنب طعمته قطر. من شان هيك بيعملوه دبس وكلس هذا اللب. هذا لازم قد ما بنقدر ننزل منه لانه هذا هو اللي بيعمل الدبس. يعني هذا اللب نحن بحوجته. صحيح. بس رح نصفيه من البذر. اللب بدنا اياه. شعلنا الحطب. لك يا ست ليلى ما دل في ينشئ. شوف فشر الخلاط. اي والله فشر الخلاط ما خلينا فيهم ولا نقطة ابدا. الحمد لله. شعلنا الحطب تحتهم. هلا بدنا ننطرهم تيغلوا. حناخد هلا هوليك الجاليات على النبع نجليهم مشان كل الغراض يروحوا معنا على البيت نضاف. دبس العنب يا جماعة فيه فوائد جدا عظيمة. كيف إذا كان العنب من هالطبيعة الرائعة ومسقي بمية الينابيع مثل ما قلت لكم ببداية الفيديو. حتى لو كان العنب باقي عندكم كميات أو العنب منه مثل ما بيقولوا خرج إنه ينحط على المائدة كل حبة وأختها يعني قرب يتخ أو قرب يتلف فاستفادوا منه اعملوا منه دبس العنب. بيروحوا نضاف ومرتاحين من جري. بلشوا يغلوا. ام حسين عم تشيل الرغوة. اسم الله ما مبين من الدخان. الله يبارك. شوفوا لونه كيف تغير. لونه صار على اورانج. شوفوا لونه. الله يبارك. خاصة اذا الشغل على الحطب صدقا ما بياخدوا وقت. طبعا. ركبت قهوة. ايه والله بدها قهوة. حط القهوة على النار. ام حسين رح تحط لنا الركوة على النار. يا سلام نشرب لنا فنجان قهوة. عروق. والطقس هلا عن جد بيلبق له فنجان قهوة. والدبسات عايشين حياتهم. اقولك بنشيل هي الرغوة يا ام حسين ولا خلص؟ بدي دل اشياء. لا كل ما طلع شوي بدي اشياء. كل ما طلعت شوية رغوة بنشيلها. بدي اشياء لانه الدبس العنب حساس كثير. صح. لازم نشيله كله. دبس العنب كتير حساس.
الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. بدنا نشوف المي إذا غليت. شوف المي إذا غلي. بلشت بدها تغلي. بسم الله وعلى بركة الله. يا سلام على ريحة القهوة هلأ عالصبي غير شكل. يا الرحمن الرحيم. بسم الله. على لحظة كانوا فوروا. بأمر الله. نرجع منقول بيقولوا فورة القهوة خير، إن شاء الله خير. وبنرجع منقول كله حكي. كرمال نواسي نفسنا بس. بدنا نعمل الحمد لله. إذا ما نحن ما وسينا نفسنا مين بده يواسينا؟ صحيح، لازم نكون أول. لازم نواسي نفسنا، لازم ضروري جدا. شوفوا الدبسات عايشين حياته. اسم الله. أو لك أم حسين الدبس قد إيه حياخد وقت؟ على النور القوي بده لسه شي نص ساعة. يعني الوقت الكلي قد إيه؟ شي ساعتين أنا بقول يمكن. ساعتين تقريبا تقريبا إيه؟ إذا كان على الحطب. بس على الغوز بده وقت كتير. الرحيم ما شاء يصير فينا. بسم الله وعلى بركة الله. عم بتركها تغلي منيح على الحطب لبين ما أم حسين جابت الفناجين. قد القصة فنجان قهوة. اي والله بدها قهوة. قهوتنا صاروا جاهزين. يعيشوا هديات. تفضلي. يسلم هديات. يلا تقريبا بدهم دقايق قليلة وبعتقد بيصيروا جاهزين الدبسات. اسم الله أبدا ما أخذوا وقت. يعني الطرنجة واسعة علي. صح الطنجرة واسعة النور قوي. وأبدا الدبس ما بيتغطى. أي دبس إن كان دبس العنب، دبس الخرنوب، حتى دبس الرمان. والمربيات كمان نفس الشيء. صح لأنه الغطاء إذا إجا البخار عليه ورجع نقط فيه يسوق مي. إيه صح بده يخرب. هيدي الفورة النهائية. هي آخر فورة. هيدي الفورة النهائية. شفتي يعني صور. يعني هلا صار لازم ننزلهم. شفتي صوروا بأسفل الهيئة. ما شاء الله. شايفين بس تطلع الفورة الأخيرة تبعد عن البخار أنا شوي. هاي خلص صور بدها تنزيل. بس تفور هاي الفورة يعني صور بدها تنزيل. بس تفور هيدي الفورة معناتها مباشرة بنرفعها عن النار. قوام السمك يا ست ليلى. هيدا قوامه. ايه قوامهم صور بدها تنزيل. يلا رح ننزلهم. رح ننزلهم بإذن الله تعالى. يلا بسم الله. بسم الله عمهلك. هيك ما شاء الله تبارك الله. تبارك الرحمن. الله يبارك. غير هلا بدنا ننطرهم يبردوا شوي صغيرة وبنسكبهم بالمرطبين ان شاء الله. شيء ما يفرح. يلا هلا ان شاء الله بيكونوا بردوا. بدنا نستبد الدبسات اللي عملناهم. بردوا شوي صغيرة رح نبلش نسكبهم بالمرطبين. بسم الله. لكن قديش طلعوا يا ست ليلى؟ ما كنا متوقعين يعملوا هلا. هن كمية العنب كانوا 10 كيلو ما هيك ام حسين؟ صحيح. طلعوا كيليان وربع. ما شاء الله. كيليان وربع دبس. الله يطرح البركة ويبارك لنا بما أعطانا. آمين رب العالمين.
وهون حبايب قلبي بينتهي الفيديو تبعنا لليوم. ما بتتخيلوا قد ايه انا مبسوطه انه عملت هالمونيه اللي عن جد فيها فوائد جدا قيمه تضل ساعه البدنه عنا بالبيت، ان كان للسعلي او للقرحه. عملوا سيرش على جوجل فوائد دبس العنب، عن جد عنده فوائد سبحان الله. فاخر شي بدي اقول لكم اياه اني بحبكم كتير وبتشكركم على كل كومنتاتكم الحلوه اللي عم تتركوا لنا اياها بخانه التعليقات. ملتقانا بفيديو جاي باذن الله. باي. شوفوا ام حسين ما احلاها، جابت شويه حشيش طيون. شو اسمه؟ طيون. وصارت الطنجره عم تلمع لمع، اسم الحشيش طيون. لك الله يقويكي. يحفظك ويبارك فيكي. اسم الله اسم الله.